أهلا بكم في باريس. تلقب بمدينة الحب، عاصمة الموضة، عاصمة العطور، وأهم لقب هو مدينة النور. ولكون باريس معروفة بمدينة النور، فهي كانت وجهة للعديد من العراقيين وخاصة الأكاديميين والفنانين والأدباء والشعراء. ورد الحبيب فمرحبا بورودي. ورد اسمه. ورد. هذه وقت اللي وصلت أنا لفرنسا أتذكر أول قاعة دخلت شفت بيها فيلم. بعدك ورايا تمشي تصعد. طوالي وصلت.